الصفقة داخل الاتحاد الوطني لطلبة المغرب. بداية على مستوى الخلود شهيد الشعب المغربي مناضل حركة 20 فبراير الرافد محمد بن عمار، والمجد والخلود للشهيد أب المعتقل السياسي عبد الحليم البقالي اللي استشهد وهو يدافع من أجل إطلاق سراح ابنه المعتقل ومن خلاله كافة المعتقلين السياسيين. في البداية ربما حضوري من داخل هذا الشكل النضالي وحضور كمناضل من داخل حركة 20 فبراير موقع طنجة اللي ربما منذ انطلاق الحراك سنة 2011 كان من المواقع الريادية اللي ربما جسدت ملاحم بطولية في إطار تشبثها بمطالب الشعب المغربي، صمود مناضليها الشرفاء وثباتها على مطالبها واللي هي في آخر المطاف مطالب الشعب المغربي. ربما حضوري من داخل كلية العلوم ربما يذكرني بأشياء ربما جميلة في مسار النضال من داخل تجربة النهج الديمقراطي القاعدي، أي محطة الإضراب على الطعام ديال 2005 واللي استمر 36 يوم. أعتقد في هذه اللحظة أحس بشعور غريب، لأنني كلما تواجدت من داخل هذه الكلية أحس ربما بديك التجربة كأنها كانت الأمس. لأعود وأقول بأن الهجوم ربما على الجماهير الطلابية وعلى معركتهم النضالية اللي كان في هذا الأسبوع الأخير هو هجوم كما شرت سابقا على وعي، وهجوم على فكر، وهجوم على ربما تصور سياسي ساد ولا زال سائدا من داخل ذات الموقع، واللي ربما جسدته الجماهير الطلابية بقيادة العملية والسياسية للنهج الديمقراطي القاعدي في سنوات سابقة، ابتداء من سنة 97 في إطار معركة المجانية أو الاستشهاد، واللي استمرت فصولها مرورا بسنة 2003 مقاطعة الدروس الشاملة لشهرين ونصف ضدا على الأجراء العملية والتنزيل العملي لما يسمى زورا وبهتانا نطاق التربية والتكوين، والتي تستمر فصولها سنة 2005 في إطار الإضراب على الطعام، وتستمر باقي حلقات المعركة النضالية لتصل إلى ما وصلت إليه الآن. قلت هذا مسار نضالي حافل يربط نضالات الحركة الطلابية يربط ماضيها بحاضرها ويرسم معالم ويستشرف معالم المستقبل في إطار ذات الثقافة، ألا وهي ثقافة المجابهة والصمود والمقاومة لكل أشكال الهجومات على المكتسبات التاريخية ديال الجماهير الطلابية. أحيي عاليا صمود الجماهير الطلابية وأشد على أيديهم في إطار تشبثهم واستمرارهم على نفس المسار وعلى نفس الدرب، ألا وهو درب المعتقل والشهيد، تشييدا بشعار من يكرم الشهيد يتبع خطاه. إذا كان المناضلون من داخل الاتحاد الوطني لطلبة المغرب لا زالوا أوفياء لهذا الخط ويتحملون مسؤوليتهم التاريخية في العلاقة مع ملف الشعب المغربي اللي هو ملف ديال التعليم، واللي أسابيع قليلة أو أسبوعين ستحضرون الذكرى ديال 23 مارس المجيدة ضدا على مشروع بن العباس ديال سنة 1965، واللي رسمت من خلاله الجماهير التلميذية والطلابية تضحيات جسام وصلت إلى مستوى مئات الشهداء، في حين أن الجرحى قتلوا وهم أحياء، وما المقادير الجماعية التي اكتشفت من داخل سكنات المطافئ بالدار البيضاء شاهدة على مجازر النظام الدموية في حق نضالات الشعب المغربي. لو قلت هذا النضال من داخل الحركة الطلابية واللي مستمد أساسا من الموقع اللي كتحتله الحركة الطلابية باعتبارها جزء ولا رافد من روافد حركة التحرر، تبقى على حركة 20 فبراير أن ترسم طريقها، وهي دعوة لكل المناضلين الشرفاء الذين انخرطوا منذ
الانطلاقة الأولى لحركة 20 فبراير في هذا الصراع ضد النظام القائم، باعتبار يعني أن حركة 20 فبراير هي حركة جامعة لكل مطالب الشعب المغربي ولكل المناضلين الشرفاء. يعني قلت إذا كان الاتحاد الوطني طلبة المغرب يشق طريقه بثبات، فيجب على حركة 20 فبراير أن تنحو نفس النحو، وأن تتشبت أو يعني تبلور يعني أشكال نضالية، وأن تبلور يعني هوية يعني سياسية واضحة، باعتبار يعني حركة 20 فبراير يعني أبى من أبى وكره من كره هي إفراز موضوعي وطبيعي لطاحونة الصراع الطبقي، وهي امتداد للتاريخ المشرق ديال المقاومة وجيش التحرير، استمرار يعني انتفاضات 59 58 63 81 84 90 وباقي الانتفاضات التي فجرها